زون ميكست مواصلين حوارنا مع ضيفنا اليوم مكرم الكريدين عاود رحب بيك من جديد مكرم ظهر لي مكرم الناس الكل تعرف اللي تلعب فيها هو اللي طلعك ودزك للسنيور احكي لنا كيف جات اول طلوع عليك من لي جون بونك مع طارق الامبراطور الكره التونسيه كنت علاقتي بيه بالكدا طارق نحبه برشا معناها هو اللي كان قحمني في الأكبر كان كان له انا ومجموعه معايا معايا ينتكر عيد الحمروني هو وقتها كان ملاعب ومدير فني حوالي الزوز كان زوزر. ملاعبي ومدير فني ما بعضهم الزوز ما بعضهم معي عام 91 ظهر لي عام 91 اي وانا شاركت في الجوبيلي نتاعه نتاع كونتر جوفانس زيد. اي اللي عملها في في زويته ايه؟ اي اه انا نتصور كان خاد طارق في الترجي راني لعبت في البوست نتاعه هو خرج بعدها خرج جست كي طلعت انا خرج كيفاش طلعك؟ شافك في ليجون ش... كيفاش؟ شافني في ليجون انا كنت متفوق في ليجون ديما الماركي وديما اسمي موجود كل مم. ماتش ماركي معناها زوز ثلاثه معناها ما فماش كنت معناها في المنتخب وكنت الواحد دونك آه... كنت من الجماعه اللي حاطين عليهم باش يطلعوهم للسينيور مع جايين العيادي والهادي وطارق ثابت وقتها تاعنا مع بعضنا باهي كيف جاك احكي لنا حب لي مومون كيف جاك طارق حكى معاك قبل ولا جاتك كونفوكاسيون كيفاش بالضبط لا يحكي معايا ديريكتومون طارق يجيني معناها نجي انا باش نترين مع وقت مع الاصاغر معناها نجي انا باش نترينا هو يجي يحكي معايا يقول لي غدو كارك باش تجي تترين مع سنيور و... ما تنساش هذا ذاك اكيد اكيد طارق ذيب راه معناها ما يتعودش ديما معناها. لا بخلاف الطريق معناها انك تطلع على كابر نتصور اي حلم اي لاعب في الشبان سواء في الكلوب ولا اسبيرونس ولا اي جمعيه كبيره ولا اي جمعيه معناها. نحلم. فما بالك كانت الاسبيرونس معناها. انا كنت نحلم بصراحه كنت نحلم كنت شد كنت ماسور. كنت ماسور في ال... نمشي الاستاد واللي شدت لهم راه طلعت لعبت معهم انا كي. كنت نتفرج فيهم وكنت نمد في الكور. ومن بعد دارت الدنيا وليت نلعب معاهم هما مثلا شكون؟ نبيل معلول نتصور نبيل معلول بسام الجريدي خد بن يحيى نبيل مع علي بن ناجي اي اول نهار اول نهار, أول نهار دخلت فيه الفيستير مع سامي كيما هكا كنت تحكي فيهم كيفاش كيفاش استقبلوك ما... مصدق روحك ولا مكصدق؟ ما تصدق؟ مش مصدق روحي انا راني مع هذوما نبدل في الدوش انا ما نبدلش معاهم انا نهز حوايجي نسر قراحي ندخل الدوش ونبدل علاش؟ لسه كبار ما تنجمش حتى تغزر لهم في الدوش تحشمو آه ما تنجمش ديجا احنا في الوقت هذاك عندنا دو فيستير مم. فيستير الصغار شويه وفيستير الكبار ما راسك ديما مطبس مع الكبار هو دو فيستير نتاع الصغار الكبار ولا دو فيستير واحده نتاع بيل وواحده نتاع خالد؟ لا هذيك <applause> انت قلت كاين شنو انت قلت لك الناس كنت نس كل تعرف اللي كان كانت مقسومه اللي كيف الصغار الكبار ما يعملوش بلا اما نبيل يجي معنا نبيل وخالد يمشي مع الاخرين معنا ما والله يا اسمع الحاجات هذوما بون يمكن نحكيو عليهم ولا حاجه شنو انت عشتهم انا عشتهم عشت شنو عشت, عشت مريض كان الخير ما ريتش مشاكل معناها في معنا علاقه مع الاول وخالد بن يحيى كانت باهيه برشا ما ريتش مشاكل جمله هك. أنا معاهم مانيش مشاكل. نسمع عباد تحكي أما أنا باش نشوف ديريكت شفت دي قدامي ديريكت أنا فما حاجات صاروا ما بين خالد ونبيل ما شفتش. تو أنت معاهم في فيستير وما تعرفش معناها. أنا قلت لك في, في فيستير الأخرى دو فيستير. لا موجود شنو هي. خالد بني مراد محجوب كان يدرب فيهم قال فما مختار طليلي كان يدرب فيهم قال فما برشا عباد قال فما مشاكل. ريتو اللي يحكوا عليه كل لا تشوفوا لا في فيستير ولا في تيران. في تيران فما مريول واحد هو اللي يجمع نبيل معلول وخالد بني يحيى. الزوز راه وين ب... نشوف فيهم زوز قرب لبعض م. عكس الناس اللي تشوف فيهم معناها متعاركين ولا فيهم بيناتهم حاجات انت وقت 17 عام كان عمرك في هذه طلعت طلعت صغير برشا معناها ها. واول موسم هزيت دوبلي دوبلي صحيح ظهر بدايه من احسن ما يكون وما واحد اخر يقول باش تعمل مسيره كبيره في الترجي في ثلاثه جمعات يضل لي اي علاش ما مشيتش الامور من بعد, بعد. أه بعد كي قلت لك معناها وليت خدمه معناها في على البوست هذاك نجحت انا في السطور في النهائي نتاع كونتر ليتوال معناها لعبت بالكدا بصراحه معناها في البوست هذاك نطلع ونهبط وما تعرف فينال وجمهور مش كيما معناها باش تلعب في الشامبيونا في واحد في الشامبيونا وليت توقف وليت لازمك تخسر الخالد وقتش تطلع تكسر الرجوع وقت ما تكسرش انا ما تعبوني برشا <applause> برشا طلبات ولا صار صار دي زونغوناج مع خالد بن يحيى في الدفاع وقتها كنت نلعب مع 10 انا 10 واحد يقول لك على اليمين وواحد يقول لك على اليسار آه يا مكرم يجي منا انا تعبت معناها ما فهمت ما شيء ما فهمت شيء انا تعبت مع انا وصلت بيريود ندخل للدوش ونبدا ندعي ربي باش ما نلعبش تيتيلير ابي آه والله لهالدرجه تعب نفسانيا جمله معناها نخاف كي تجيني الكوره وليت نخاف نغزر لعباد انا نحكي لك هذا نحكي لك عليه راه في الانترينمون في البارك ساعه بر الماتشات نحكي لك في البارك بالنسبه لي انا نبدا نجي نترين وانا خايف نضيع كوره ممكن في الحاجه هذيك ما لقيتش شكون هكا معناها يقف, يقف معاك يقف معاك كان يعطيك كان بحذاك في التيران نحكي لك في التيران اما نحكي لك في الدنيا مم. في التيران انا كان معاوني نبيل برشا نحب نذكره نبيل نبيل صاحبي برشا ونحبه برشا عاوني برشا نبيل في اللعب في في برشا حاجات أه خالد كيفاش كانت علاقتك كان بحذاك قلت لي كان خالد نغسل له بابا يعني. خالد اش بيك تخبى منه خالد خالد صعيب كان معاكم هو طبيعته معناها هو راهو خالد حتى من بعد راهو بعد الكره رنيني خالد راه كان مدرب عليا في جرجيس بالمناسبة جبنا جرجيس خويا راه تو نجيك عندي علينا برشا برشا جرجيس عندي شابيتر كامل على جرجيس ايه على جرجيس, ايه جرجيس ايه نحكيو على واهلي ده اكيد, اكيد اه قلت لي خالد كان صعيب في الديفونس قلت لي هو وارجع ايه خالد انا كي تبدا عندنا الكرة نطلع نولي لي جوش وكي نخسر الكرة لازم ترجع ديريكت نسكر عليه نولي وراه هو صاروا لي زونغرناج بيناتكم في خالد في مش يصير انغرناج تتكلم معاه خالد ما تكلمش معاه كلام خالد ايه لا فماش معناها تناقش ولا حاجه مع خالد لا امبوسيبل باه هزيت دوبليه وبطوله افريقيا لكن لا هزيت دوبليه والعام اللي بعده شامبيونان ما هزيتش كاس افريقيا في لا اه دبلي وبطوله وعطيت زوج بطولات وكاس زوج بطولات وكاس لكن ما مخ... ما خذيتش حتى فرنك كنت تلعب بلاش هنا؟ لا خذيت برشا حاجات ما فلوس فلوس الدنيا فلوس هي بيان الدنيا فلوس من وش تلعب خويا إيه. فما عباد يقول لك لا فلوس ما يهمنيش انا يهموني الفلوس خويا يبدأ... ما نجمش عليك وكيبدا يبدا فما شكون عنده فضل كبير عليك ما زلت تحسبها فلوس تحسبها انت تحسبها باش تعيش تعيش إيه. فضل فضل انت باش تعيش لا أنا فضل ت... كبير عليك وباش تعيش بيه تاك... تمشي للعطار تقول له شويه آه. فضل كبير آه. أص... انا جاي لهنا أحكي... نحكي واقعيا نمشي أنا. خلينا الرومانه الرومان انا جايك لهنا نفرق قلبي وباش نحكي بكل تلقائي واللي موجود نحكيه لك انا ترجي لبستني قراتني واعطتني اسم واعطتني برشا حاجات معناها ف فما بريود معناها يمكن دارنا كانوا ي... كيفاش نقول ما نجموش يوفروا لي برشا حاجات انا لقيتها في دار وهذاك علاش ديما نرجع راني هذيك عائلتي ونحبها اليوم وغدوه وبعد غدوه ما نحسبش فلوس علاش نحس عينك بالدموع ولا؟ عاش دموع شنو؟ حسيت روحك تظلمت في وقت من الاوقات في الترجي تحب نقصو ترتاح شوية نعدي اغنية بين نمشيو موسيقى وبعد نكمل زون ميكست في حيوانا ومكرمة